سبق وتساءلتم عن أقوى قنبلة صنعها الإنسان؟ كيف يبدو تأثيرها المريع؟ إنها قنبلة القيصر، هذا السلاح النووي السوفيتي الذي تم اختباره عام 1961. ليس مجرد قنبلة بل وحش حقيقي بقوة تتجاوز 50 ميغاطنا من مادة TNT المتفجرة. كانت أقوى بأكثر من 3300 مرة من قنبلة هيروشيما. تخيلوا كرة نارية بعرض 8 كيلومترات، وموجة صدمة جابت الأرض 3 مرات، وسحابة على شكل فطر ارتفعت لأكثر من 60 كيلومترا في الجو. كان اختبارها رسالة قوية للغاية، لتذكرنا بقوة التدمير الهائلة التي يمكن للبشر إطلاقها. نأمل أن تبقى دائما درسا في التاريخ ولا تستخدم أبدا. لا تنس متابعتنا للمزيد من الحقائق المذهلة.